طاحت كواكب وانتفض ضلع ورقان، يبكي شبيهه يوم جات المنية. وطويق صاح وردد الصوت ثهلان، وخزاز ون وجاوبت له طمية، وجبال دخنة حافها مثل دخان. من هول صدمة بعد زبن الونية، راح الحميدي وامتلأ قلبي أحزان. وفاضت لجسم كنها النار حية، طاح الجويد الساس من بين الأركان. الواسط اللي مرتكي للقوية، اللي لأحاصوا طويلين الأيمان. كمل طريقه ما حسب للدهية، شيخ تميز وارتفع بين الأقران. بوصوف بين الناس ما هي خفية، ما سال سيل العارض القطن وابان. وفعول بن غيدان تاط البرية، الناس تشهد له على قلب ولسان. لواه ني العود لواه نيه، ونشهد اني ما تزلفت لسان. ولا مدحت الا رجال الحمية، والمدح ما زود ولا جاب نقصان. وملبس اصحاب البشوت العبية، يرثيك يا ابن ذعار نجر ورسلان. وعود طموح ذود في مهمهية، ويرثيك شيخ ما تقرب لسلطان. ومن بعد ثكل الظنا جبت حيه، ترثيك حرب عمومها قبل الأعيان. يرثيك راعي الوضح فوق المطية، ترثيك قحطان القديمة وعدنان. وذيب عوى في خالي الجرهدية، يرثيك أحد وسط المدينة وماطان. وما بينها لديار نجد العذية، عقب الحميدي كل الأجواد فرسان. مر العشم في شيوخنا والبقية، وعياله اللي قضبوا المجد بعنان. عيال عود ما مشى فردية، خلى السفينة في البحر تحت ربان. وعوان له ساروا على المنهجية، يالله يا مسقي جراهيد ووطان. يا رازق صغار النحل في الخلية، يا مقعد الراسم من الصبح عمسان. بالكيف ودلال من الشاذلية، تسقي قبور عامرات بالإيمان. وتحشر بن بتلة بمحشر نبيه. أبو تميم محمد بن تغيليب الصاعدي.